سحريه هاي شوية، ما ادري منين جابوها لنا. نعم، طلع العفريت هو صح يسافر هاي. سندريلا سندريلا. سندريلا خاله، هاي يقول لك الحذاء مالها وقع وكسر. اي. يقول لك يعني كل واحد يوقع حذاها تصير تاخذ لها واحد امير، ما صايرة حساب. ما ادري، وما كتبوها، خذتها البنات هي. اي. ما صار عليه. والاقزام السبعة، يقول لك راحت الاقزام السبعه، ما ادري شنو، وانا وانا كفارة تتحول حصان. وين هذا؟ صدق يا كارثة. وعلي واحنا مصدقين. مصدقين احنا خالد، مصدقين هذا خطيه يطلع عوده مال ماسحه ويصعد عليها يظل يطير. والله ما والله تعبونا بالكرتون مالهم، يعني اثر على عقولنا، هسه كان اي. عندنا علي، اي علي. شاطقيني. اي والله، نام نام مرتاح خال. لك ياخذ خريطة مال كنز خالي. اي. ويروح يبحث عن الكنز، قال فلوس. يا احنا لا خريطة، صار عشيب وما لقيت خريطة. بعلي كذي ما كذي يضحكون علينا. علي قحط. والله يا سارة، شو تسوي؟ والله خالي، يلا خالي، يلا ارتاح، نام خالي. شو تسوي؟ اقول لك خاله، خلينا نحضر ادوات البقاء. شلون؟ انا اقول لك خلينا نحضر لنا مثلا كل واحد يحضر له فد خمس سيتات مال ماي بالبيت. خاف بوتين يسويها ويسوي لهم بوم ناكل.